125 ألف دولار على طقم رونالدو، 125 ألف دولار. لا مش حيطلع لك من البانيو ولا حيفضلك على جورجينا. شو 125 ألف دولار يا أخي؟ تعال عندي خدي بيتي أنا ببيعك إياه 125 ألف دولار. شو 125 ألف دولار على هذا الطقم يا أخي؟ بعرف مزاد والله بيكون غالي شوي، بقول لك شي 20 ألف دولار، كترت 20 ألف، 25 ألف، قتلت حالها. 125 ألف. لك أنا عندي محل تياب رياضية بقولوا لها 20 30 40 دولار غالي يا أخي، وهو نفس الطقم هو ذاته بقولوا لها غالي. أنا يا خوفي بس على جوزها يروح على البنك يقولوا له 125 ألف دولار، فكر 125 ألف دولار مرته اشترت له بيت، آخر شيء بيقولوا له إنه والله جابت له طقم رونالدو، وبيطلع بالآخر هو مشجع ميسي، ساعتها مش طلق بالثلاثة بيحرقها حرق. يا جماعة الخير، لما حكيت على الإصابات وتوقف دولي وكوندي، هيدا الفيديو عملته بكير شوي، من بعد طلع خبر انه كوندي بطل مصاب، فعملت الفيديو و edit وتعبنا عليه، نزلنا الفيديو. يا هلا وغلا، انت تشيلساوي شو؟ ريال مدريد. ريال مدريد؟ ريال مدريد يا زلمه. شو حلم فيك جوارديولا؟ صحاب حبيبي.